This is the nightlife. خرجت برشا كلام على الاسعد الدريدي غادر فريق الملعب التونسي، ناخذ منك الحقيقة. انا عندي contrat moral مع جمعيتي، مازال ما فما حتى شيء. بالنسبة لي انا حتى اليوم مازلت في الاستاد. اللي باش يصير من بعد هذاك كل شيء بيد ربي ومكتوب، فهمت كيفاش؟ شفنا الاسعد الدريدي اليوم يتابع في مقابله النادي الافريقي والملعب التونسي صنف النخبة، est-ce que انت ثم جوارات تشوف فيهم تعين فيهم باش تحقق؟ اكيد عندنا ملاعبيه يلعبوا في النخبة، جينا نشوفوا نشاهدوا في المباراة باش نشوفوا المردود نتاع الفريق وباش نشوفوا الملاعبيه هذوما est-ce que نجموا نعملوا عليهم معناها قدام في ال seniors ولا لا. نجموا نشوفوا الاسعد الدريدي العام الجاي مع الملعب التونسي؟ كل شيء ممكن، اكيد ممكن، كل شيء ممكن، كل شيء. This is the nightlife.